السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا بالنسبة للمنصة الإلكترونية يعني بلاتفورم، يعني كنكتبو الموقع ديالنا اللي هو www.biologie-universitaire.com. الوغ كندخلو لو سيت، يعني هادي بالنسبة للطريقة ديال التسجيل. كندخلو لو سيت، هنا كيعطينا باج داكوي. الوغ بالنسبة للباج داكوي فهي هادي، يعني هنا عندنا لاباج ديال لي كور كاملين. هنا عندنا بالنسبة لبخومييغ اني، يعني بوغ لي اس 1 غادي كليكيو هنا باش يطلعو ليهم كاع لي كور نتاع اس 1 اس 2 نفس الشيء، اس 3 اس 4 اس 5 et اس 6. الوغ بوغ لانسكريبسيون غادي نجيو هنايا غادي نقلبو على لي كور. par exemple les cours de S1, on va chercher cours de physique. Voilà, alors physique S1, c'est bon. بالنسبه لهاد الكور ديال فيزيك اس 1، الوغ كما كنشوفو عندنا ليلوستراسيون ديالو هنا كيعطينا ابيرسي، يعني واحد النظره قبليه على هاد الدرس هذا وشنو فيه. يعني هنايا هو لي ديتاي قبل ما تدخل لهاد الدرس هذا كيقول لك شنو كاين فيه لوبتيك، فيه النيوكليير، فيه التيرموديناميك، وهادو هما لي شابيتر نتاع كل مجزء فيهم. سي بون، يعني باش كتسالى هاد المرحله هادي وكتقرا كاع هادشي هذا اللي عندك في هاد لو موديول هذا، كتكليكي هنايا على هاد بورسويف. ركزوا معايا هنايا بالضبط على هاد بورسويف هادي. سي بون، يعني كنكليكيو هنا على فوز انسكرير، هنايا في هاد الخانه هادي على اليسار كنكليكيو على فوز انسكرير. سي بون. الوغ من بعد فاش كنكليكيو على فوز انسكرير كيعطيونا جوج ديال الحالات. كيعطيونا كونيكسيون، هادي نبداو نديروها في لي زوطخ موديول من بعد ما نكريو الكونط ديالنا. دابا باقي ما عندناش الكونط، الوغ ماغاديش نستعملو كونيكسيون، انما غادي نهبطو شويه غنلقاو هنايا سانسكرير. سي بون، هنايا عندنا سانسكرير. غنديرو دابا الايميل ديالنا وغادي نديرو لو نوم ديوتيليزاتور، يعني غنديرو الاسم والنسب ديالي، وهنا غادي نديرو الايميل، وهنا غادي نديرو المود باس ديالنا. سي بون. اذا هنا غادي نقوم بتسجيل واحد الطالبه، يعني باش نعطيكم كمثال على الطريقه ديال التسجيل. الوغ اذا هنايا غنسجلو هاد الطالبه هادي. هنا كنديرو الايميل ديالنا. سي بون، هنا كنديرو الايميل، يعني الايميل ديالنا هنا كنختارو ان مود باس. يعني هاد المود باس خص يكون فيه واحد لو مو ماجيسكول. سي بون، يعني خص يكون فيه مو ماجيسكول و يكونوا فيه دي شيفر اكسيتيرا. اذا نختار هنا واحد لو مود باس مثلا، فوالا. كما قلت لكم خص يكون فيه واحد الالفابي يكون ماجيسكول. يعني هنا دابا كنضغطو على سانسكرير. سي بون، هنا نضغطو على سانسكرير، فوالا. هنا دابا غادي تجينا لو كونط ديالنا، حيت دابا درنا انسكريبسيون باغ سوكسي. فوالا، دابا هو عطانا لو كونط ديالنا. يعني هنايا ابخي ان شاء الله ملي غادي تسجل شي كور ولا شي حاجه بحال دابا هاد لو كور فاش غنتسجلو، من بعد ما غاديش تحتاج تبقى تقلب على لي كور، وانما كتدخل للباج اللي سميتها بروفيل. غتقلب على واحد الباج في المنصه سميتها بروفيل، وغادي تدخل عند البروفيل ديالك هنا وغتدخل عند لي كويز، عفوا تدخل عند لي كور. يعني تلقى لي كور ديالك موجودين هنايا. سي بون، غتلقى لي كور ديالك موجودين هنايا. الا كان شي كويز ديال شي درس انت مسجل فيه غادي تلقى لي كويز ديالك هنايا. سي بون. ولكن بالنسبه لدابا حنا عاد سجلنا، اشنو غادي نديرو؟ انا عاد سجلت، يعني غنضغط على اللوغو، باش نرجع للكور ديالي، باش نرجع للصفحه الرئيسيه ونختار لو كور ديالي. سي بون، يعني كما كتشوفوا حنا رجعنا للصفحه الرئيسيه. هنا غادي نختاروا، يعني نختاروا سيمستر. اختارينا دابا لي كور، ولكن هنا فيه جميع لي كور اللي كاينين. حنا بغينا هي ديال سيمستر 1. سي بون، يعني سيمستر 1 وبغينا فيزيك. فوالا،
دابا حنا عندنا فيزيك يعني نختاروا لو موديول ديالنا. من بعد ما اختارينا لو موديول يعني ما كنلقاش ديك فوز انسكرير. الوغ باقا كاينه فوز انسكرير، مي دابا غادي ندخل هنايا لعند الديتاي، غادي يكون عندي الحق انني غادي ندخل لي سي بون. دابا ملي دخلت لي كور الوغ كو كنشوف بانه هنايا كطلع ليا لاباج ديالي سي بون. هنا كيطلعوا ليا لي زوطخ شابيتر الا بغيت مثلا ان اوتر شابيتر او بيان كيلكو شوز. هنا كيطلعوا ليا لو شابيتر كيما هو، يعني رابط تحميل الدرس اسفل الصفحه. الا بغيت نتيليشارجي لو كور غنهبط لاسفل الصفحه، وهنايا فيه الدرس. يعني الدرس كما كتشوفوا فهو مترجم الى اللغه العربيه. يعني واخا يكون عندك مشكله في اللغه العربيه او صعوبه في اللغه العربيه، فاكيد انك غادي تفهم هذا الدرس هذا، وكذلك كتنمي القدرات ديالك في اللغه الفرنسيه وفي المصطلحات العلميه. يعني بالنسبه هذا هو الدرس، فوالا يعني كما قلت لكم يعني درس مبسط ورائع جدا. يعني هنا كنلقاو لو ليان دو تيليشارجمون، يعني هنا كنلقاو الرابط. اضغط هنا لتحميل الدرس، كنضغطو هنايا الوغ كنشوفو فوالا يعني ها هو طلع لينا لو بي دي اف الا بغينا نتيليشارجيو، وكنجيو هنايا كنديرو ليه تيليشارجي سي بون. كنجيو لهاد الخانه هادي هنايا اليمين كنديرو ليه تيليشارجي. الحاجه الوحيده انه يعني الى تيليشارجيتيه ما غاديش تلقى فيه الترجمه، يعني كما قلت فما غاديش تلقى فيه الترجمه لان الترجمه فقط حصريه على البلاتفورم ديالنا. وكذلك الا ما فهمتيش شي حاجه متعلقه بهذا الشابيتر هذا علاش دخلتي نتايا، يعني مثلا ما فهمتش انا شي حاجه متعلقه بهذا الشابيتر، الحاجه اللي كندير هي انني كنهبط لتحت. هما ديجا كاينين دي كومونتير، يعني كنجي هنايا وكنزيد انا الكومونتير ديالي. اشنو ما فهمتش كنزيد الكومونتير ديالي هنايا وكنصيفطو، يعني وكنتسنى انه الناس ديال البلاتفورم هما اللي غادي يجاوبوني. يعني وكيجاوبوا في واحد الحد يعني ماكسيموم ديال 24 ساعه كيجاوبوا الا تعطلوا. يعني هذا بالنسبه لهاد الماده هادي. وكذلك كما قلت لكم كنا نتفقدوا مواد اخرين، يعني كنديروا غوتورني او كور، يعني كنرجعوا للدرس ديالنا وكنعاودوا كنختاروا يعني درس اخر. مثلا اختاروا اسالني، اختاروا مثلا بيولوجي سيلولار باغ اكزومبل. اختاروا مثلا بيولوجي سيلولار، يعني كما كنشوفوا فعندنا هنايا البيولوجي سيلولار. يعني ديما لابيرسي كيكون عندنا هنايا كنلقاو لو كور هنايا كنديرو فوز انسكرير كما العاده، يعني باش نكونوا مقيدين مع الطلبه ديال هاد لا سيكسيون هادي. حيت الا ما تسجلتيش يعني ما يمكن لك انك دوز لي كويز، ولا ما دوزتيش لي كويز ما غاديش يكون عندك معدل وما غاديش تقدر انك تحصل على شهاده ديال النجاح. يعني بالنسبه لهنايا فبعد ما درنا انسكرير، يعني كما كتشوفوا حيت ديجا عندنا الكونط ما طلبوا منا حتى شي معلومات، يعني ديريكتومون صيفطونا الديتاي. هنايا الشابيتر اللي كاين لحد الساعه هو انتروداكسيون، يعني غندخلو لعند انتروداكسيون هنايا وغادي نشوفو هاد لو موديل هذا. يعني هاد لو موديل ديال بيولوجي سيلولار، شابيتر ديال لانتروداكسيون، و يعني لانتروداكسيون هو شابيتر نيميرو 1 وكاين مع لو دوزيام شابيتر. الوغ بالنسبه لرابط التحميل كما العاده ديما اسفل الصفحه. بالنسبه لهذا الموديول هذا فمن بعد الفيزياء غادي تلقاو الترجمه ديالو، يعني اللي غادي تحط اليوم ان شاء الله او لا غدا. يعني هذا هو الشابيتر نتاع لانتروداكسيون. يعني هادو ما بين اهم المصطلحات، ويعني الا ما كنتش ضابطهم وما عارفهمش فما غاديش تقدر انك تفهم بيولوجي سيلولار. يعني هما كاينين هنا وان شاء الله الترجمه ديالهم غادي تلقاوها غدا ان شاء الله. هذا هو الشابيتر الثاني، يعني شابيتر نتاع لو ريتيكولوم اندوبلازميك. يعني فاش كتهبط لتحت كما ديما، يعني كما كتشوفوا يعني كاين لي شيما كاين كلشي باش غادي تفهموا. ديما فاش كتهبط لتحت كتلقى رابط التحميل هنايا، يعني رابط التحميل ديما كيكون في هاد البلاصه هادي. يعني ما كتلقى اضغط هنا لتحميل الدرس، ها هو الدرس ديالك. وملي كتسالي الدرس ديالك عزيزي، يعني ماشي من اول مره حتى كتقرا وتعاود تقرا وصافي كتقول بلي راه ساليت الدرس وكملتي مع الدرس. كيخصك ديما دير تيرميني هادي، حيت فاش كدير تيرميني يعني فاش كيوصلوا لي كويز كتقدر انك دوز لي كويز. الا ما درتيش تيرميني ما غاديش يوصلوك لي كويز ديالك.
يعني انت ما كملتيش درس ما يمكنش انه الكويز يوصلك وانت ما كملتيش داك الدرس. هنا كما العاده يعني بلاصه ديال لي كومونتير، يعني اي سؤال ولا اي حاجه ما فهمتيهاش يعني كطرح السؤال ديالك هنا في لي كومونتير وتدير ليه اونفوي. سي بون، يعني كتحط لو كومونتير ديالك هنايا وكدير ليه اونفوي في هاد البلاصه هادي، كدير ليه سي ان كومونتير ولي زادمين راه كيجاوبوك ان شاء الله. دابا نرجعوا لهنايا غوتور او كور، يعني باش نرجعوا للصفحه الرئيسيه كنرجعوا لاكوي، يعني باش نتطرق لشي مواضيع يعني باش نشرحوهم مزيان. بالنسبه لهنا كما كتشوفوا عندنا هنايا الخانه ديال كور وحدها كور دو سوتيان، متفقين؟ هاد كور دو سوتيان هادي ان شاء الله غادي تلقاو فيها واحد العديد ديال الملخصات والعديد ديال الاشياء اللي مفيده جدا جدا، وغيكونوا فيه فيديوهات حصريه فقط في هاد البلاصه هادي ان شاء الله الرحمن الرحيم. يعني يكون فيه هنا دروس ديال الدعم، يعني كنركز عليها دروس ديال الدعم غادي يكونوا مجانا، يعني من غير هاد المواكبه ديال الدروس وكلشي، يعني فغادي يكونوا دروس ديال الدعم هنايا مجانا. وكذلك هنايا يعني لي زانونسي لي كونساي، يعني الاعلانات اللي بينا نقول لكم شي خبر ولا شي حاجه ولا بينا نعطيكم شي نصائح فاحنا كنحطوهم هنايا. يعني كما كتشوفوا معايا هي واحد الوحده سميتها اكثر الاسئله تكرارا حول العدد ديال المواد ديال الجامعه والمنحه، يعني العلاقه ما بين المواد ديال فاليديت هادي وهادي، واش غيحيدوا لي المنحه واش ماغاديش يحيدوها ليا، ولا ما فاليديتش اش غيوقع ليا في السيمستر الجايه، ولا العام الجاي شنو غادي يوقع ليا الا ما فاليديتش ولا فاليديت وهادي. يعني بزاف ديال الاسئله كيكونوا متكررين غتلقاوهم في هاد البلاصه هادي. وهنا كاينه بلاصه اخرى يعني متعلقه بالماستر، يعني اللي بغيت يتعرف على الماستر من شروط الانتقاء الى التخرج، يعني هنا بتلقى بزاف ديال المعلومات وكاين معلومات مفيده يعني في جميع المجالات ديال البيولوجيا او الجامعه عموما. وهنا بطبيعه الحال انسكريبسيون نتوما ديجا درتوها، وهنا كاين كونتاكتينو، يعني في حاله عندك واجهتي شي مشكل ولا شي حاجه يعني كتكونتاكتينا من خلال انطلاقا من هاد الخانه هادي، يعني كتولج لهاد الصفحه هادي وكتكونتاكتينا. يعني كما كتشوفوا هادي هي الباج داكوي، يعني هنا قلت لكم لي كور، هنا بروميير اني ليسونس يعني ال1، دوزيام اني ليسونس، تروازيام اني ليسونس. يعني كما كتشوفوا لا كاليتي ديال لي كور ديالنا راه باينه، يعني ما نحتاجش نعلقوا عليها، يعني كلشي باين امام اعين ديالكم. يعني في حاله كان عندك شي بروبليم كما قلت لك يعني كتكليكي على هاد كونتاكتينو وكتصيفط لنا ان فورمولير. هادو بعض المقالات اللي غتلقاوهم بزاف، يعني كتحطوا بزاف ديال المقالات، وان شاء الله غادي تشوفوا شي حوايج هنا زوينين في هاد البلاصه هادي ديال المقالات، حيت كاينين فيه بزاف ديال الحوايج ان شاء الله مفيده. وكذلك عندنا هنايا يعني اش كنديرو حنايا هنا فورنيسون دي كور دو كاليتي بار دي بروفيسور اكسبيريمونتي. فوالا يعني لي زيتيديون اللي دازو عندنا شحال ديال لي كور ابروفي، الناس اللي شدوا لي ديبلوم، يعني كنكرر الناس اللي شدوا لي ديبلوم يعني شدوا سيرتيفيكا من السيت ديالنا. الوغ هنايا بحالة ما تسجلتيش كدير انسكريبسيون هنايا، وهنايا كتكونتاكتينا، يعني عندك شي اشكال عندك شي استفسار بغيتي شي حاجه خارجه على دوك لي شابيتر اللي كاينين، تجي هنا تكتب هنا سميتك، تكتب هنا ايميل ديالك، شنو هو السي جي علاش بغيتي تهضر معنا، وكتكتب هنايا الرساله ديالك في هذه الخانه هذه كتكتب فيها الرساله ديالك وتتصيفطها. يعني هنايا بطبيعه الحال يعني الطاقم ديالنا، يعني الاسماء ديال الطاقم ديالنا، وهنايا الكادري. يعني هذا ما كان بالنسبه للبلاتفورم ديالنا، يعني كنتمنى انكم تستغلوها جيدا وما تضيعوش الوقت ديالكم، وهذا ما كان. السلام عليكم.